سلام. قاعد عم فلش بكل هالمنتديات اللي على الفيسبوك، بقرا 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 بقرا، ما بلاقي الا كلهم واقعين ببقرة واحدة. انه شو؟ طب ما كلكم عم تنعوا وعم تشكوا، بس تعا يوم الانتخابات يقبرني الله بتلاقيهم كلهم واقفين شو بالصف وعم بيتخانقوا وعم بيتقاتلوا ليطلعوا زعيمهم. طب طلعتوا لزعيمكم مثل كل مرة، بيطلع وشكرا وبيشكر جماهيره، وهيدي بتكون اخر طلة لإله على التلفزيون. بعدين بيرجع الشعب، او عفوا ما الشعب لانه الشعب محترم، مناصرينه بيرجعوا بسبوه: ولخياء انت شو حكيت على التلفزيون؟ على اي اساس نحن انتخبناك؟ انتخبناك على اساس تلبي لنا مطالبنا. يا عمي انت فهمان غلط، مش على اساس تعبي جيبتك. يا عمي اللي عم بصير معك هيك؟ بيجي بقول لهم انا مع المواطن وحقه، والمواطن المسحوق المحروق المنتوف الجوعان التعبان الختيار المهرهر ما قادر ياكل لا ضمان ولا شيء. بيرجع المواطن مثل العادة بناء، ولك اللي بيجلطني انه بناء، وليه ما بدكن الا وحياة الله ما بدكن الا شغلة وحدة، جيب باخرة بواخر اساطيل زدكن كلكن يا اللبنانية بقلبها بالبحر، ونقيكن واحد واحد واعملكن اختبار النق. اللي بيطلع بنق بخليه بالباخرة هو وزعيمه. والدينتي ما فارقة معي، يعني انه شو مين انت، يعني انه يعني ما بعود فيها زعيم. وبس يجوا على البلد ما بعود بعمل انتخابات نيابية عمي، لا بلغيها خلص، بصير انا الايسر وكلامي هو اللي بده يمشي. بدك تعيش بكرامة بتعيش هون، تحكي بالسياسة روح البواخر بعدهم بالبحر. خيا شو بعدك هون ناطر؟ روح عمي روح عاد بالبحر، خلينا نعيش ولعالم بلاكن الحركات بقى. يلا قربت ل 2013، اوعى حدا منكم ينتخب، اوعى. ها اصحك، اي واحد بده ينتخب على نيعه دغري اعطش له اصبعه الكبير هذا اللي بيبصم فيه. العمى شو بلا حيا ولو وليستحوا بقى. شو مرة حسكن انه عندكن يا لطيف، ما عندكن شيء، انتو انضف من النظافة، لا مصاري معكن ولا حتى اخلاق. بس بقى بقولوا لك بدنا ننتخب هيدا يا با انه احسن من غيره. لما اذا جيت حسبتها لا بيطلع مثله مثل غيره، اذا ما انحس من غيره. ما متت، ما شفت مين مات، ما بتقرا تاريخ. ما بقول لك تاريخ انا يا با تبع هولاكو وتبع الفينيقية، لا فينيقك انت، تاريخك انت الحاضر المعاصر يلي منك عاصر شي بمخك. عصرها وجرب بركي بيطلع معك شي. حاول تعب لك شوي، تعبه لمخك وقول له شي مرة لمعلمك اللي عم تنتخبه لا لا لا. فهمت يا بني ادم؟ لا. شو ما في الا، ما في الا لنا بتقلنا لا ما انتخب وانت كذاب، امبلا كذاب. روحوا ليه؟ شايفك هون، روح احسن ما شوطك شوطة هلا طلعك لعند معلمك قعدك حده. اسم الله عليكم. لا شو وطنيين، روح يا عم جلطوا.